السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازاي بنعمل الجنزبيل او الزنجبيل؟ اولا لازم نعرف ان الجنزبيل ده ليه فوائد كتيرة جدا، وهو بيكافح البرد وبيعالج القيء وبيساعد في نقص الوزن. وكمان اهم حاجة مهمة جدا ان هو بيساهم في علاج التهاب الجهاز التنفسي، بيخفف اعراض البرد في الشتاء، وبيعالج القولون. يعني مهم جدا جدا ان احنا نشربه. ازاي بنعمله؟ هو بيتعمل بطريقتين. اول طريقة ان احنا بنغليه في المية على النار، وبعد كده بنسيبه شوية، وبعد كده بنصفيه في كوباية. الطريقة التانية والمفضلة واللي انا بعمل بيها دايما، وبالنسبة لي دي اسهل كتير وافيد كتير، ده الجنزبيل. هو كيلو الجنزبيل ب60 جنيه. انت بتجيبي على حسب ما انت عايزة، ب10 جنيه، ب20 جنيه، على حسب ما انت عايزة. نص كيلو، ربع كيلو. هو طبعا عشان خفيف الوزن بيوزن معانا كتير. تمام. انا حطيت معلقة في الفنجان بتاعي وبغلي مية، وهعصر عليه ليمون. اول ما المية بتغلي بنزل على الكوباية بتاعتي بالمية السخنة زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. وانا معايا الليمونة انا هعصرها عليه. لو حابة تعصري الليمون اوكي، لو مش بتحبي الليمون ما تعصريش ليمون. بس طبعا الليمون بيزود برضو الفايدة بتاعته، خصوصا لو في برد، وخصوصا في الايام الصعبة اللي احنا حاليا فيها، اللي فيها كورونا. مفيد جدا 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 لمصابي كورونا. انا عصرت الليمون وحليته بعسل نحل. عسل النحل دوت امتنان بحبة البركة. لو مش حابة تحلي بعسل النحل، ممكن نحلي بسكر عادي او باي نوع عسل عندك، بس المفضل طبعا والافيد بالنسبة للجسم هو عسل نحل امتنان بحبة البركة. بعد ما حليته انا هغطيه، بسيبه دقايق بسيطة مش كتير، يخرج كده ويرقد معايا. وبعد كده هجيب معايا فنجان فاضي، وهبدأ ان انا اصفي الكوباية بتاعتي من البودر بتاع الزنجبيل. انا كده صفيته. دي البقايا بتاعه الزنجبيل اللي انا كنت حطوها. طبعا ممكن انا لو مش هصفيه هو بينزل في القعر بيرقد كده وانا بشربه عادي، بس انا بصفيه برضو بيكون شكله افضل. وده الشكل النهائي بتاعنا للجنزبيل. جربوه على الاقل كوبايه واحده في اليوم. ولو في حد حابب ان هو يخس، بيعمل نقص وزن، بيشرب كوبايه منه على الريق. بالتوفيق، واتمنى طريقتي تعجبكم، والسلام عليكم.